أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله سبحان الله. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت
صراط صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي بارك الله. صراط الله صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. ما شاء الله ما شاء الله أحسنت بارك الله. اللهم زد فزد. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت
بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فضلا. بارك الله في حياتك. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.